زمان محترم خاموشين ولا في كار واحد دي مجموعة كم ملقي زي بدراني لا ملقي كينو دروس شريف شو كسر ويدي كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد چاچی دروس شريف دروس شريف دخاتر كينو إن شاء الله تاسو صورة توجه سر ناس تاسو توجه إن شاء الله بشيء ما جلسري إن شاء الله أي بقبل بالصلاحية تقول تاسو مقامك كي دخامو شيء ما ظهر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور قل أطيعوا الله قل أطيعوا الله والرسول فإن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله
قل أطيعوا إذ قالت امرأة عمران
فلما وضعتها
بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ما شاء الله ووالد وما ولد ووالد وما ولد لقد خلقنا بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد اللهم زد فزد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين
بحمد ربك واستغفره